لك ريم، شو عم تعملي بحالك؟ لك كمان Feel Great؟ اه، نحفتي وعم تشربي Feel Great، وحبلتي كمان عم تشربي Feel Great. لك شو هال Feel Great هاد؟ خايف. لانه حامل محتاجه طاقة والله والله. خايف هذا ال Feel Great رح يجيب لنا توأم. لا لا، خلاص كافي. والله العظيم هذا ال Feel Great يعني من قد ما يعني انا ما كنت مخططه للحمل انا مراد، ابدا ابدا ابدا. بس اللي صار لانه بحمض الفوليك، وهذا كلش زين لاي بنيه تريد تحبل. المفروض قبلها ب3 اشهر تاخذ حمض الفوليك، لان كلش زين للمراة وتكويناتها وهرموناتها والبويضات. فطلع ال Feel Great يعني يخلي بويضات المراة خصبة جدا جدا جدا، مو اللي عقم انه خلاص تحبل، لا، انه يساعدها.